القرص الفلاحي اللي بالزبدة والقشطة واللبن. ريحة وطعم خطير، معمولة بالزبدة والقشطة ومعلقة سمنة بلدي. شوفوا بقى الجمال، شايفين من جوه عاملة ازاي؟ يعني خطيرة خطيرة اهي. كمان بصوا هش من جوه ازاي، بصوا لونها من تحت. حطيت 600 جرام دقيق، نخلتهم الاول كويس قوي. حطيت معلقتين خميرة جافة ومعلقة ونص سكر ونص معلقة ملح، وقلب المكونات الجافة دي كلها مع بعضها. واحط معاها بعد ما اقلبها كويس احط معاها حوالي 150 جرام زبدة واحطهم في العجانة يتضربوا مع بعض كده، وحطيت لها 3 معالق قشطة كبار واسيبهم يتعجنوا كده شويه مع بعض، ويكون فاضل لهم حاجه بسيطه قوي عشان تبقى عجينه طريه. فانا بزود عليهم شويه لبن حليب عادي خالص لحد ما العجينه تطرى وتلين وتبقى على شكل كوره. طبعا بزود اللبن حبه حبه لحد ما تتعجن العجينه بتبقى لينه جدا وطريه قوي، ما ينفعش انها تبقى ناشفه، لان اي حاجه بتاكلوها بتبقى طريه زي القرص الفلاحي او الفطير. لازم العجينه تبقى لينه وشبه ملزقه في ايدك، يعني ما تبقاش متماسكه قوي. بطلع العجينه طبعا كده واكورها على شكل كوره كده، اساوي شكلها واحطها في طبق كده، علشان طبعا هي محتاجه وقت عشان تخمر، لان في خطوات لازم تتابعوها للاخر، لان القرص الطريه دي فيها كذا خطوه عشان تطلع معاكم مظبوطه. يعني لو كروتوها وخمرتوها كده مره وقلبتوا الدنيا مش هتطلع حلوه زي ما انتوا هتمشوا بالطريقه اللي انا هقول لكم عليها بالظبط. هحطها في الطبق كده واغطيها بكيس نايلون او فوطه واسيبها تخمر لمده ساعه. بعد كده ابتدي اطلعها واقطعها بقى على قد القرص اللي انا عايزاها، يعني حجم كل قرصة انا اشوف انا عايزاها قد ايه واقطع كورة على قد القرصة بالظبط. واسيب مسافة بين كل واحدة وواحدة كده عشان لسه حجمها هيزيد، وهسيبها تخمر تاني في الصاج. الكمية دي حوالي 600 جرام دقيق عملت لي بالظبط كده كيلو قرص صافي. طبعا بعد ما عملتها كور كده هسيبها تخمر تاني نص ساعة يزيد حجمها تاني، عشان تبقى من جوه لما تستوي تبقى خمرانة من جوه وما تبقاش مكتومة. بعد نص ساعة ببتدي زي ما هي في مكانها كده ما بشيلهاش، بدورها على هيئة قرص كده واسيبها تاني نص ساعة تخمر تاني. الخطوات دي مهمة جدا جدا قبل السوى، ده اللي بيخليها لينة من جوه وطرية وخفيفة ما تبقاش مكتومة. طبعا بيبقى سمكها حوالي سنتي كده، ما تبقاش تخينة قوي ولا رقيقة قوي. اسيبها تخمر تاني وبتخش الفرن بالظبط 10 دقايق. بعد 10 دقايق هيكون احمرت من تحت، اسيبها تحت الشواية دقيقتين بالظبط تاخد لون خفيف قوي من فوق واطلعها. ما تزيدش عن 10 دقايق في الفرن على 180 درجة. اول ما تطلع طبعا في تكاية انا بعملها، ان انا بمسح وش كل قرصة كده بفرشة كده فيها زبدة او سمنة بلدي، بتطلع حلوة قوي. اللي ما يحبش يعملها كده ما يعملهاش، بس انا بصراحة عجبتني قوي وادت القرص دي ريحة تجنن وطعم تحفة اكتر ما هي تحفة. انا شوية في الاول حطيتهم كده، الصاج اللي بعديه مسحت وشهم بفرشة فيها زبدة او سمنة بلدي، وشلتهم برضو في الحل على طول في كيس نايلون وغطيتهم بفوطة وهم سخنين كده قبل ما يبردوا، لان لو سبتهم يبردوا هينشفوا على طول ومش هتعرفوا تاكلوه. فانا حاطة في الحلة كيس نايلون ومغطياه بفوطه، يعني حاجتين اتنين، ومقفله الحله كمان عشان الحراره بتاعتهم يطروا، اما يعرقوا يطروا ويفضلوا طريين على طول. طبعا دول لازم مادام مش هيتاكلوا على طول لازم يتشالوا في الفريزر، كل كيس كده فيه 5-6 وحدات، وتطلعوا على قد ان انتوا تسخنوه في الميكروويف او تسيبوهم لحد ما يفكوا لوحدهم وتاكلوهم مع كوبايه شاي، مع عسل، مع جبنه. احلى اكله، والف هنا عليكم.